Blessures، كان اصابات، خصوصا ديال نصير مزراوي. دخلنا بالتشكيله في لقاء تنزانيا: الشيبي، سايس، نايف، حكيمي، املاح، امرابط، اوناحي، زياش، نصيري، زلزولي. مشينا للمباراة ديال الكونغو الديمقراطيه، تم تغيير زلزولي، دخول بوفال. في اللقاء الثالث اكيد كان هناك متغيرات. القراءات ديالك ديال كل مباراة نبغوا نقربوها للجمهور الكريم، ديال هاد التغييرات ديال اللاعبين. كاين اصابات، ولكن واش كاين قراءات اخرى اللي كتشوفها ديال دراستك ديال كل منتخب وكل لاعب اللي يمكن انه يكون صالح لهذه المباراة ويمكن ما يكونش صالح لمباراة اخرى؟ لا، ما كنفكرش هيدا. كنفكر على la compétition، كنشوف اللي يقدر يعاون على هذا الماتش، le profil ديال le joueur. زرزوري ماشي هو بوفال، زياش ماشي هو عدلي، ال profil ديال تيسودالي ماشي ديال النصيري. كنشوف على les profils وعلى الماتش كيفاش كنشوفو وكيفاش يقدر يكون. Donc من بعد عندك des changements بحال اللي قلتي، كاين des blessés، كاين اللي كانوا مرض، اللي جات لهم une grippe، donc ما يقدروش يبداو ولا ما يقدروش يكملوا. Donc voilà، les choix كانوا هما هادو. كنا ب 27 لاعبين، كان عندي le choix، و les choix اللي درت je les assume. اليوم يمكن درت شي غلط، ديما كنقولها، و d'ailleurs ملي خرجنا من ال huitième de finale، ça veut dire درت غلط. انا مع staff كنامنوا بها وكنقبلوها وكنخدموا عليها وكنبغيو نفهموا les petits détails اللي ما خلاوناش نمشوا بعيد في هاد la compétition باش نقدوهم pour le futur. هذا هي الفكرة ديالي. Condition physique، الجانب البدني وليد، كانوا اللعابه، بانوا اللعابه كلهم كانوا حاضرين بالشكل اللي خصهم يحضروا فيه في كاس افريقيا؟ لا، بالحق ما كانش la logique. شفتي هاد le côté physique ولا مشيتي بعيد في la Coupe du Monde، مشينا مع شي دراري اللي ما كانوش كيلعبوا في les clubs ديالهم واللي ما كانوش حتى titulaires، وكاينين اللي كانوا رجعوا من blessure بحال اكيرد، ودرنا واحد Coupe du Monde اللي في مستوى واللي حتى واحد ما يقدر يحسب اللي نكونوا نقدروا نديروا هادشي. زياش ما كانش كيلعب في تشيلسي، ولا مشيتي بعيد، املاح في ديك الوقت كان في la réserve ديال ستاندار. كان بزاف ديال الحوايج اللي ما عندهاش la logique. Donc في هاد la logique ديال la condition physique، حنا خدمنا مزيان بان لي. واش c'est le côté mental، واش c'est le côté physique، على هادشي كنقول لك مازال خصنا نديرو un bilan. عندنا les données GPS، مازال كنخدموا على ال bilan athlétique، واش كنا في المستوى ديالنا، واش كاينين اللي ما كانوش في المستوى ديالها. هادي le temps غتعطينا le résultat. Mais moi je pense que صراحة باش نخليو le côté اما physique ما tactique، c'est peut-être le côté mental. في هاد la compétition، مع هاد الحراره، مع هاد الجو، مع هاد la compétition، il faut être à 200% mentalement. واش كنا في المستوى ديالنا؟ واش حنا staff ديالنا كلشي باش نكونوا في مستوى؟ هما هادو les questions. Donc ملي ما دوزناش، ça veut dire ما كناش في مستوى حنا ال staff. Donc كنهزو la responsabilité، ديما كنقولها، ما غاديش نتبع دابا مور السيمانة ولا 10 ايام. مباراة الكونغو الديمقراطية انتهت بالأمور ديالها 1-1، ولكن اللقاء ما سالاش بهذا الشكل. العميد مبيمبا وما وقع بين وليد الركراكي وهذا اللاعب، بعد ذلك التوقيف ديال وليد الركراكي من طرف الاتحاد الافريقي، واللي جا تقريبا وحنا كنا معكم ساعتين تقريبا قبل بداية المباراة ديال المنتخب زامبيا. كيفاش شتي هذا التوقيف وكيفاش شتي هذا يعني الاحتكاك؟ وحنا كنعرفوا وليد الركراكي كيف داير مع هذا اللاعب، لاعب مبيمبا. يمكن شي حاجة اللي مع الوقت انا يمكن اللي درت غلط. مرة مرة كتبغي تمشي بالنية ديالك تسلم على اللاعبه ولا على les entraîneurs، ديما كنديرها. يمكن التوقيت اللي كنديرها ولا ال moment اللي كنديرها ماشي مزيان. بحال كنتعلم، بحال اللي كنقول مرة اخرى، بحال اللي قلت، اللاعبين عمري ما غادي نقرب منهم وسالات، ما كانش شي حاجه. حسن النيه. لا، بالنية الصراحه، وما عارفينها. في الاخر حيدوا لي la suspension. غير يمكن ما كانش خصني نشبر له يدو نقول له شوف شوف فيا باش تحط لي شوية ديال الاحترام. بحال هذه كطرا في الكره، مرة مرة كتكون سخون في الاخر الماتش. بحال حتى هذه يمكن ما عاونتش الفرقه، ما عاونتنيش. انا عاديه، يعني وليد، كنشوفوا المدربين كيدخلوا كيسلموا على اللاعبين. ولا في التوقيت حطيت فين ينزلوا علينا وينزلوا على الفرقه، وانا le rôle ديالي هو ن protéger اللعابه ون protéger المنتخب في هذا الشيء، ما ندخلش شي مشاكل خاوي في هذا la compétition. يمكن مع دابا مع le recul يمكن درت هذا الغلط بالنيه، ماشي شي حاجه، ماشي مشيت ضربت لاعب ولا درت. هما هزوها هيدا باش يدخلونا المشاكل في الفرقه. بالحق حتى هذه ما كانش خصنا برزتنا اكثر من هذا الشيء، وما برزتناش بزاف. يمكن اللاعبه كان حسوا بها شوية في الماتش ديال زامبيا، حق حسوها مزيان parce que كانوا باغيين يربحوا هذا الماتش عليا، و donc هزيتها ب le côté positif. من بعد دخلت في l'ordre علاش دخلت في ال huitième finale، donc ما كانش مشاكل من بعد. اكيد بانه ولكن يعني وليد تحمل مسؤولية في الاختيارات، تحمل مسؤولية مع مبيبا. على اي كنمشيو لمباراة زامبيا، وليد الركراكي ساعتين قبل المباراة ما غاديش يكون، غادي يكون رشيد بن محمود واللي غادي يجلس وغادي يكون التواصل معاه من منصة شرفيه. مباراة اللي يمكن انتظرنا بانه يكون فيها تغييرات، انه اللاعبين يمشيو يمكن يرتاحوا، ولكن تابعنا بان تقريبا l'ossature ديال الفرقة كان حاضر بما فيها حكيم زياش، وحكيم زياش اللي تصاب في هذه المباراه. شنو واش كنتي كتنتظر بان تربح وتبقى في سان بيدرو؟ واش تربح وانك اللي جات المنتخب اللي جا انك تواجهه، وان ما كانش عندك قراءات اخرى انني نريح اللاعبين وديك الساعة الا ربحت ولا مثلا حتى ديت الرتبة الثانية غادي ننتظر المنتخب؟ شنو قراءة اللي كانت ديال وليد الركراكي في هذه المباراة اللي انت كنتي غايب عليها؟ لا، بعدا كان خصنا نربحوا باش نساليو الاولين في ال groupe، باش تكون عندنا حتى حنا le tirage مزيان، نلعبوا الثاني ديال ال groupe ديال جنوب افريقيا، ومن بعد باش نبقاو في سان بيدرو باش ما نسافروش. donc كان بزاف حوايج اللي حنا ما مشيناش باش نشوفوا مع شكون غنطيحوا. اللي كان كيهمنا هي نساليو premier ديال ال groupe. ديما كنقولها، خصنا ديما نشوفوا الاول ديال la compétition وما نخافوش. مشينا بهذا الاختيار و j'ai pas de regrets. من بعد قلتي l'ossature، السايس ما كانش لاعب، ملاح، النصيري ما لعبوش الماتش، دورنا quand même شوية الفرقه. كان دخول عطية الله، دخول الصباري، دخول الكعبي. في الوقت كان الاحتفاظ بزياش، احتفاظ بوفال. كنا ننتظروا يمكن اراحه حكيمي، يمكن اراحه امرابط، يمكن اناحي، يمكن نيف، يمكن بونو اللي كلهم كانوا لاعبين، ونشوفوا لاعبين اخرين. هي بالحق المشكل ديال هاد la compétition، souvent كنديروا غلط مرة مره، ملي كدور الفرقة كاملة كتبقى déjà مور هاد الماتش، بقينا 5 ايام قبل le huitième de finale. donc ولا ما كانوش لعبوا هاد الماتش كانوا غيبقاو عليين سيمانه ولا 8 ايام ولا يمكن اكثر، 8 ايام قبل الماتش ديال ال huitième. donc كتهز aussi un risque على ال manque de compétition ديال اللاعبين كاملين، ومن بعد تقدر توصل لل huitième finale وما عندهمش ال rythme ديال la compétition. donc non, c'est une fausse excuse. يمكن حكيم la blessure ديالو هي اللي كتخلينا نقولوا علاش ما دورناش. بحال شوف في الاخر حكيمي لعب، بونو لعب، وكانوا في المستوى ديالهم من بعد ولعبوا ال huitième finale. غير la blessure ديال حكيم اللي تقدر تبقى لنا علاش هو اللي كان يمكن le joueur clé ديالنا، اما في هاد la compétition اما ديما، ويمكن كان خصني نرتاحوا. بالحق هو كان باغي يلعب، حتى انا كنت باغي نلعبوا، علاش شحال ما كانش لعب مع غالاتا سراي، وعلى le rythme ديال la compétition كنا باغيين نهزوا ال rythme، وكنا متفقين معاه باش يلعب غير une mi-temps. في الاخر la blessure ديالو جات 5 دقائق قبل la mi-temps، ما كتباتش. وما انا ماشي ما هادشي ملي كنرجع اللور نقولوا لا ما كانش لعب، علاش ولا ما كانش لعب؟ كان يقدر يتبليسا في l'entraînement، بحال بوفال تبليسا في l'entraînement، زياش كان يقدر يتبليسا في l'entraînement، شي واحدين اخرين. قلقك هادشي شوية وانت خصوصا تحدثتي دابا لنا كيف ما قلتي، النتائج لما كتكون مزيانه راه ديال المدرب، لما كتكون او ديال الجمهور اللي كيتابع، لما كتكون يمكن النتائج شوية خايبة فكيبقى المدرب كيتحمل المسؤولية كيف ما قلتي. ولكن واش ما قلقكش انه اصابه ديال حكيم زياش، اصابه ديال سفيان بوفال اللي بعدته يعني على النهائيات، نصير مزراوي يلاه غادي يرجع، كلها وهادو لاعبين اللي كان كيعتبرهم وليد الركراكي هما la clé، هما المفتاح ديال اللاعب ديالك؟ بحال نصير par exemple، ما فهمتش انا على نصير كيهضروا. نصير من الاول، انا ملي درت la liste كنت كنهضر على نصير، mais le plan ديالنا هو يرجع في le huitième de finale، ووجدنا نصير باش يكون موجود في le huitième de finale، وهادشي اللي طرا. كانوا يقدروا الناس يهضروا ولا ما كانوش شافوا في huitième finale باش يقولوا علاش جابوا ماشي موجود. حنا درنا الخدمة ديالنا، وجدنا مع staff médical باش يكون موجود، وكان موجود. و d'ailleurs هو لعب 60 دقائق، كنا مشينا باش يلعب 60 دقائق ولا 70 دقائق، وهادشي اللي دار. donc نصير كنا عارفين غيرجع في les huitièmes de finale. من بعد les blessures ديما كنقول كيجيو في les compétitions، ما غاديش نتحبع في هادشي. كنت نقدر حتى انا نقول ما عنديش احسن لاعب ديالي لعبوا، يقدروا يلعبوا، نقدر نتحبع. ما غاديش نتحبع. علاش؟ المدرب خصو يوجد toutes les possibilités، وانا وجدتهم. كنت كنامن ملي واخا ما تكونش عندي حكيم ولا ما عنديش بوفال، عندي ابدي وعندي عدلي، وكنت ثيق فيهم ومازال ثيق فيهم. علاش؟ c'est des joueurs d'avenir. وكنقول ديما عندنا des joueurs d'expérience اللي كانوا بوفال وزياش، اللي لعبوا des coupes d'Afrique، اللي تا هما تقصاو قبل وباش يهزوا هاد l'expérience باش يوصلوا في هذا المستوى، وعدلي وابدي غيهزوا تا هما l'expérience في هاد la compétition باش ان شاء الله la prochaine compétition في le futur. علاش؟ عندهم غير 22 سنه، donc c'est des joueurs اللي مازال عندهم 10 سنين في l'équipe nationale، غيتعلموا، غيكبروا. هذا.